ندوز دابا لو موفمون ديال الالكترون فواحد لو شون اللي هو مانيتيك. دونك غادي نطرقوا من نفس القضيه من ليكواسيون دو موفمون بالنسبه لدلتا كا، يعني هذاك الديبلاسمون ديال سفير فيرمي. دونك كنعرفوا بان ليكواسيون دو موفمون كونط اون دي بارتيكول سميين فورس اف، وفاش كيكون عندي الفروتمون، هاد الفروتمون بيان سور يدي او كوليزيون، يعني كيكون عندي واحد التصادمات. دونك ليكواسيون دو موفمون هي هادي من جبتها نورمالمون، كنجبدها من لا غولاسيون ام دي في سور دي تي est égal à f. دونك هادشي اللي ما كانش عندي الفروتمون، دونك فاش يكون عندي الفروتمون فانني كنزيد ام في على طو. دونك هادي هي ليكسبريسيون دو او فروتمون. دونك الا بغيت ندوز لاش بار كا كنعرفوا بان في هي اش بار كا سور ام. دونك يمكن لك تعوض تما تجيك هي ام اش بار ام ديت كا سور دي تي est égal à f ناقص ام سور طو اش بار سور ام كا، يعني عوضت في باش بار كا سور ام. دونك كتمشي لك هادي مع هادي، هادي مع هادي، دونك كتبقاك اش بار دي اش بار، نسميها اش بار دي سور دي تي بلوس، هنا تبقى لك واحد ان سور طو، فاش المهم فاش تمشي ليها تولي بلوس تبقى لك هنا واحد ان سور طو، وهنا تبقى لك كا ايتيغال ا اف. وبويسك انا باغي ديبلاسمون دلتا كا، يعني بغيت نعرف ليكواسيون دو مومون ديال دلتا كا ماشي ديال كا، دونك كنعوض هاد كا بدلتا كا. دونك كتجيني اش بار دي سور دي تي بلوس ان سور طو دلتا كا، هادشي اللي باغي ايتيغال ا اف. اوكي. دونك هادي هي ليكواسيون نورمالمون دو مومون. فاش يكون عندي الفروتمون خصك تزيد هاد لو تيرم اللي هو ام في سور طو، اولا كيسميوها شي بعض المرات كيسميوها غير الفا، دونك كيكتب لك الفا في. دونك هذا هو لو تيرم ريسبونسابل او فروتمون كيسمي غير الفا في. وديك الساعه الفا كتكون عندها ديمونسيون ديال المتر باغ طون، دونك باش تكون عندك ليكواسيون هوموجين الفورس هكاك. دونك غادي نزيدو هنايا. دونك لو بروميير تيرم، هاد لو بروميير تيرم اش بار دي سور تي هو اللي ديال لاكسيليراسيون، دونك هذا هو لو تيرم نورمال. و لو دوزيام تيرم اش بار يعني اش بار دلتا كا، اها شنو بغا يكتب هنا دو لا بارتيكول لو دوزيام تيرم. دونك هنا نحطو معاهم كي لو دوزيام تيرم ولا نحطو غير ليكواسيون عوضو اف بلا فورس دو لورانز. دونك كنعرفو اف هي لو شون الكتريك و لو شون مانيتيك، و لا فورس لو شون مانيتيك هي او كيو في فيكتوريال بي ماشي كيو بي. دونك هادي هي ليكواسيون. دونك هنا دازو من دلتا كا لفي عاوتاني نرجعو لفي، يعني عوضو دلتا كا بقيمتها. الا سيبوزيت بان بي الي باراليل مع او زد، يعني بي لي سويفون او زد، يعني ما عنديش بي اكس و البي ايكغيك، يعني بي اكس و بي ايكغيك كتساوي زيرو. دونك يمكن لكم هنايا ديروا الاسقاط ديال هاد ليكواسيون على اكس. دونك الا سقطت هاد ليكواسيون على اكس تجيك هنايا في اكس وهنايا او اكس، مي هاد في فيكتوريال بي خصك تحسبها. دونك هادشي اللي خصك دير، خصك تحسب بعدا شنو هي في فيكتوريال بي باش تعرف الاحداثيات ديالها سويفون اكس. في فيكتوريال بي كنعرفو في فيها في اكس في ايكغيك و في زد، والاخرى فيها الزيرو زيرو بيز، حيت قلنا بي لي سويفون او زد. دونك الا بغيت الاول لو تيرم الاول هو في ايكغيك بي زد، دونك هادي هي سويفون اكس. لو تيرم الثاني هو زيرو زيرو، و لو تيرم لا ماشي لو تيرم الثاني ماشي زيرو، لو تيرم الثاني هو ناقص في اكس بي زد، و لو تيرم الثالث هو زيرو، فاش تضرب على تعطيك زيرو. دونك هذا هو لو سويفون اكس، هذا سويفون ايكغيك، هذا سويفون زد. دونك هذه هي في فيكتوريال بي، هادو هما الاحداثيات ديالها. دونك كترجعوا لهنا ليكواسيون غادي تعوضوا هنايا في ايكغيك بي، الثانيه سويفون ايكغيك كتعطيك بي في اكس واحد الناقص بيان سور، والثالثه غادي تكون نول، دونك يكون هاد في بي يكون نول، دونك ما كاينش، دونك كتبقى لك غير موا او في زد. اوكي. champs statiques, les dérivés par rapport au temps sont nuls. Donc, la définition des champs statiques. Et quand des champs statiques, il y a B, ما كتفاريش en fonction du temps. Donc, كندوزو للريجيم permanent. Donc, هذا هو le régime permanent. نعتبر بأن الديريفي est égal à 0. يعني الديريفي par rapport au temps ديال V est égal à 0. Donc, شنو تبقى لي؟ تبقى لي mvx. Donc, mvx sur taux est égal à moins ex ناقص evy b. وغادي نحيد هاد m sur taux نجيبها ليها تجيني taux sur m. ها هي اللي عندك هنايا. Donc taux sur m ناقص e
نفس القضيه بالنسبه للفي اي، نفس القضيه بالنسبه للفي زد. اوكي دونك هذا هو لو ريجيم بيرمان، يعني نحيد لو طون، لا ديريفي بارابور او طون. غادي نسمي دونك هاد لا فريكونس سيكلوترون اللي هي او بي سور ام، دونك عقلوا ليها او بي سور ام راها عندها لا ديمونسيون ديال الفريكونس، وهاد لا فريكونس غادي نسميها لا فريكونس سيكلوترون، غير باش نكتب هاد لي تخوا زيكواسيون اون فونكسيون ديال هاد اوميغا سي. دونك تجينا هاد العلاقه هادي، هادشي كامل في لو ريجيم بيان سور بيرمانون. جو بونس سالا البي دي اف صحاب اللي مازال يكتبوا حيت نورمالمون العلاقه اللي كاينه ما بين جي والسيغما، دونك كاينه علاقه ديال ماتريسيال، دونك كاينه جي هي سيغما، هاد سيغما راه تونسور سيغما في، يعني نورمالمون خصني ندوز نحسب الجي. دونك عاد الان خرجت غير لي زيكواسيون ديال في، فاش كنخرج لي زيكواسيون ديال في كندوز نخرج الجي، حيت كنعرف بان الجي هي سيغما في هي ان شنو قلنا ان نسيت لي جي تيغال سيغما او، جي تيغال سيغما او ماشي هذا ليك، هذا هو الاخر ديال الاوم، والعلاقه ما بين جي و او هي ان كيو في. دونك عقلوا على جوج ديال العلاقات، يعني فاش نحسب ليه في يمكن لي نقسم لي زيكواسيون على ان كيو باش نلقى جي، دونك في هي جي على ان كيو. اوكي دونك يمكن لي نخرج لي زيكواسيون ديال جي، وفاش نخرج لي زيكواسيون ديال جي عندي واحد العلاقه، دونك كتلقى بان جي اكس جي ايكغيك جي زد، حيت يمكن تكتب على شكل ماتريس على واحد الماتريس فوا او اكس او ايكغيك او زد. وهاد اللعيبه اللي تكون عندك هنايا هاد الماتريس هادي راه هي السيغما ديالك، يعني هو لا كونديكتيفيتي ديالك. دونك شنو تلاحظوا هنا بان لا كونديكتيفيتي ماشي عدد مي اون ماتريس او لا تونسور كيتسمى. اوكي دونك هادشي اللي كاين في هاد الكور ديال الفيزيك دو ماتيريال. دونك ما تنساوش تخليو لنا شي جيم وشي كومونتير وشي ابوني، ما فهمتوش شي حاجه خليو لنا في كومونتير. دونك جو بونس ما عرفتش واش كلشي كيقرا هاد الكور هذا ولا غير ما فهمتش، حيت كل كور بوحديتو. دونك نتمنى نكون قربنا لكم الصوره شويه. نتلاقاو فيديو واحد اخر. تشاو تشاو.